هاي سيدي، السلام عليكم. مرحبا بكم. في ال partie الثالثة من l'essai نتاع الكيا ريو سيدون. احنا كنا déjà عملنا l'essai نتاع ال version 5 portes، واليوم جات la version، خاطر هذايا ما عادش كيما قبل. اختهم الكبيره. اي، في ال motorisation خاصة، خاطر قبل ال version اللي كانت قبل كانت 1.2. 1.2، هذه 1.4. Voilà. Six chevaux. هنا la stratégie de Kia، stratégie de Kia ان الكرهبة كبرت وتحسنت كما شفنا في l'extérieur، في ال qualité معناها. ال finition، في كل شيء. صحيح، ال finition surtout تحسنت برشا. وال motorisation، الكرهبة كبرت والموتور قوي. معناها évolution في كل شيء معناها. قالوا باش نخليوها هكاكا؟ لا، لازمها تكبر. لازم هذا، لازم معناها حتى الموتور يولي ماشي يتماشى مع les attentes. Les attentes نتاعو. الكرهبة خير معناها باهيه. Bien sûr، لا c'est tout à fait normal راهو، خاطر ما تنساش معناها عندك bagage، عندك صغار، عندك climatiseur في الصيف يجبد، معناها لازم الموتور يبدا مرتاح، يمشي يعطي السفل نتاعو مريقل، فهمت؟ حتى في dépassement الحاجة واحد يلقى روحه. باهي، donc هذا حكينا globalement، donc نشوفوا الموتور ونرجعوا باش نحكي لكم على ال boîte وعلى الدنيا الكل mécaniquement. À tout de suite. À tout de suite. Donc شفتوا الموتور، هنا on est sur une version 1.4 كيما قال هشام قبيليكا، 4 سيلندر 1.4، فيه 100 chevaux، فيه 133 newton mètres de couple. De couple، couple باهي. باهي بالنسبة للميزان نتاعها 1200 كيلو. باهي على الاخر. وحاجه اخرى هي en boîte 6. خاطر الاخرين en boîte 5، donc évolution كبيرة برشا حتى par rapport à la consommation كل شيء. صحيح، وهو هنا هذاك شنو اللي انت حكيته قبيله، قلت نكبروا الموتور فما لازمنا نلقاو حل باش نقصوا في ال consommation. Consommation. خاطر انت هنا familiale، كرهبة معناها une citadine tricorps، معناها باش تكون لازمها ما تكونش تاكل برشا معناها. Homogénéité في كل شيء معناها، في الكبر، في ال motorisation، في ال consommation، معناها ال père de famille ولا حاجة il se trouve في وسط الكرهبة يقول هذه تهز لي عائلتي، باش نمشي نخدم بها وحدي، ما تكونسوميش، كبيره، مرتاحه، معناها tout. Tout. كل En tout معناها. اما les modernes الحق من داخل اللي très moderne. لا، وتحس اللي حتى معناها à part ال père de famille، حتى المراة معناها تنجم تسوقها، معناها se trouve فيها، معناها ماهيش كبيرة عليك تقول لك كيفاش باش تسوق الكرهبة هذه، باش نضيع فيها. Elle se trouve فيها الكرهبة. Surtout اللي فيها la caméra de recul، هذه معناها حاجة وريناها احنا من برا، توا راكم تشوفوا في petite vidéo في كيفاش معناها la qualité نتاع الكاميرا وكل شيء نتاع l'écran. En plus de ça تعاون خاطر ما فما عباد ما عندهاش الرؤيه. ال réflexe نتاع الرؤية نتاع ال gabarit نتاع الكرهبة معناها. ما يعرفش les limites نتاعو وين، ينجم في مادة ولا حاجة ينجم ولا موخر كرهبة وراه ولا حاجة ما Surtout ال tricorps هو هذيك تقريبا مشكلته في الحكايه. لا، يبدا في واحدة 5 portes نتاع جارو ولا نتاع صاحبه كان يسوق فيها، يطلع في كرهبته يحسبها. لاباس. اما نشوفوا هنا par exemple في ال réactivité. لا، ça n'a rien à voir معناها par rapport ال modèle الاخر، bon vu que زاد الموتور تبدل، فهمت؟ و surtout هنا رينا اللي تو مثلا كي دوبلنا في ال comportement ما تحسهاش ال balance، donc راكحه، تحسها اللي معناها elle est stable، surtout اللي فيها l'ESP en plus de l'ABS، فيها les 4 freins à disque، معناها هنا في ال sécurité active مريقله. قعد le point تاع la sécurité passive، نحكيو على les airbags، bon c'est un point à discuter. À discuter. Bon peut-être زاد le prix في تونس، خاطر ما ننساوش في تونس ولات marché de prix، العباد ولاو ما عادش يخموا برشا، هذا مخطر. انا ما تخممش في ال sécurité نتاعك تشري. يقول لك ما غير، لا لا، ما يسالش، ما غير هذايا ما يسالش، اعطيني سومه اقل وكل شيء. لا لا، il faut changer التفكير نتاع التونسي، العقلية نتاعو لازم يولي يخمم اكثر sécurité، اكثر حاجه، اكثر منه اعطيني juste كرهبة موتور ونخرج. vu معناها les vitesses و vu les accidents، vu برشا حاجات، معناها نخمو حتى على ال sécurité وكل شيء، sécurité routière، il faut penser à ça. صحيح، وعندك حاجة اخرى اللي العباد بعد ما يشري يقول لا، يعطيني بلاش ارباك، بلاش كذا. من بعد il suffit تعدى شري الكرهبة وبدا يدور، يولي يطلب في انها تجري وتولي يعمل بها في ال vitesse، اللي هو معناه بالحق هنا ترى الخطر نتاع الحكايه. c'est contradictoire. صحيح، اللي ما هو خمو من الاول اعطيني كرهبة اقل sécurité، وبعدك يولي يحب يجري. Voilà، انت déjà sécurité. انت déjà تمشي تشري كرهبة، essaie déjà باش تاخذ الحاجات مثلا les quatre freins disques، les airbags، الكاميرا وال détecteur هذوك زاد اللي كنت على الكرهبة باش تعرف les limites نتاعك من قدام ومن تالي، ومن بعد نحكيو الحاجات الاخرين، معناها فهمت، prix و moteur وكل شيء، فهمت، normalement. هاي هنا في ال relance نسمعوا حس ال moteur. Par contre، il suffit وصلت stabilisé مع les six rapports باش تلقى روحك ما فيهاش، ما عندهاش، معناها ما تحسش. هنا on est en troisième، توا انا في ال reprise، شوفوا، وهنا في l'indicateur نتاع changement de vitesse. Déjà قال لي بدل quatrième، تو قال لي بدل directement ال sixième. Sixième direct، خاطر ça y est وصل للريجيم اللي تاع normalement انت راك في ال sixième، يعطيك بالضبط باش ال consommation، معناها حتى كي تبدل sixième وانت في بالك quatrième، لا، بدل sixième، ما تخافش، راهي الكرهبة elle relance، و en plus de ça تعلمك كيفاش ت consomme. هنا بالحق هنا معناها l'économie، يعلمك l'économie. اي، شخوت. ويلزك حتى كان انت طافي الضوء ما تغزرش، اما في الاخر بكون انت ديما تثبت. Donc تتعلم. صحيح، يلزك المرة الاولى تطفي الضوء ما تبدلش، المرة الثانيه، المرة الثالثه، من بعد تلقى روحك وحدك وحدك دخلت في اللعبة معناها. دخلت في اللعبة وتستنى فيه، هي وقتاش باش يقول لي بدل sixième، تبدا محضر روحك، عرفت، تو قال لي sixième، هاي sixième تو، c'est bon. هاي المهم والله معناها باهي انه ولا ثم les indicateurs de هكا، معناها تاع changement de vitesse. Les indicateurs de comportement، خاطر c'est un comportement هو يولي، ما عادش هكا اللي تسوق كيما تحب انت، لا، فما un comportement نتاع سوقان، نتاع تبديل vitesse. يا انسان لازمك راك تسوق، تتعلم تسوق هكا باش تحافظ على كرهبتك، على ال consommation، على الموتور، على كل شيء، فهمت، c'est important. Donc حكينا على ال sonorisation، في confort كريستي شنو احوالك؟ ال confort، je suis bien assis، معناها enveloppant من هنا من les côtés، معناها un bon maintien. حاجة اخرى نتصور زاد ال confort اللي هو ال pneumatiques نتاعها، معناها des jantes par 15، 185 65، معناها ال flanc، معناها هذاك ال hauteur، كل شيء elle contribue في ال sécurité، معناها في ال confort وشنو نتاع الكرهبة وفي ال maintien زاد ال tenue de la route وكل شيء. Donc لا، ça va، معناها un bon maintien، ماهيش مقلقة الكرهبة حتى تعرف، معناها تحفونه، confortable على الاخر، ما تحسش معناها هيك نقولوا احنا الكرهبة تمشي وتجي ولا كل الضربة نقولوا في الظهر، عرفت كيفاش؟ خاطر هذيك تحسها وقت يبدا ال flanc تاع العجلة واطي ولا حاجه، يولي l'amortisseur usure نتاعو اكثر وتحس اللطخه اكثر انت في l'assise نتاعك. هما هنا ils ont compensé، خاطر train هنا، train arrière، c'est un train اللي هو معناها train à barres. Donc هنا بطبيعة الامر pour compenser الحكاية هذيك جاو عملوا ال moelleux نتاع الكرسي، تحس الكرسي بالحق طري. Donc طري، confortable، اي. Donc ما هذا c'est un avantage معناها باهي على الاخر في الحكاية هذه. حتى للظهر، شفت الظهر كي تقعد وكل شيء، معناها تحس روحك confortable، معناها في ال bassin، ال bas du dos، فهمت. On est bien assis. وبالنسبة لل réglage en hauteur، puisque هو الكرسي هذاك ما فيهش le réglage en hauteur، انت تو كيفاش تحس؟ لا، عالي. شفت الكيا القديمه، معناها اللي قبل، ال version اللي قبل هذه، غارق. المشكلة نتاعو بالحق غارق، معناها برشا عباد يقول لك غارق. هنا. لا هو عالي لا هو غارق، معناها un bon maintien، معناها visibilité مريقله، و c'est tout à fait normal لهنا خاطر غاديك خاطر c'est le conducteur لازم خاطر باش يلقى روحه مع les pédales، مع ال levier، مع ال volant، لازم ياما يطلع ياما يهبط. En plus تبدل femme، homme، jeune، c'est pas الناس الكل يلقاو الواحد. Mais لهنا c'est pas un problème، معناها que ce soit عالي ولا واطي ولا حاجه، c'est pas un problème. Mais elle est bien، la visibilité pour une moyenne hauteur moyenne تاع العبد معناها مريقله على الاخر، تحفونه على الاخر معناها. Donc هذايا حكينا على ال motorisation، حكينا على قعدنا حاجه واحده ما حكيناش عليها، ال consommation. Donc هنا ça affiche une consommation moyenne. احنا تو قاعدين ندوروا في ال banlieue كيما اي واحد ينجم يعيش au quotidien، ما ثماش grande circulation. La moyenne اللي 8 ونص. 8 ونص وال climatiseur يخدم. Voilà، climatisation تمشي. معناها كان من غير climatisation peut-être اقل شويه معناها، voilà. هي la consommation في l'ordre نتاع 10 15% de plus. هنا la motorisation مساعدتها على الاخر، déjà نحسوا فيه بارد على الاخر، déjà لازمنا نفوخ بارد بالرسمي معناها، لا خاطر ساعات معناها. وحاجه اخرى شفتها بالموتور هذايا وال climatiseur يخدم، ما تحسش هيك الرخه تاع خاطر ال climatiseur يخدم. Par contre في ال motorisation اللي اضعف تحسك اللي لازمك تكسيليري اكثر باش الكرهبه تجاوب pour avancer اكثر. هنا cylindrée تغطي. تغطي، elle compense هيك ال retard وهيك الضعف نتاع الموتور، فهمت؟ Donc cylindrée كي طلعت عاونت باش الكرهبه تقعد ديما réactive، ديما تجاوب، ديما موجود، même si حتى ال climatiseur يخدم. C'est là l'importance نتاع الموتور هذايا و l'avantage نتاعو quoi. باهي، معناها حتى كانوا يكونسوم خاطر برشا عباد مشاو في ال downsizing وكل شيء، اما réellement هنا ربحنا حاجه اللي c'est la fiabilité. ال moteur معروف هذايا، déjà la génération معناها عندها سنين عند كيا. وشان حديد. Voilà. C'est important. C'est important. C'est important. Pour l'entretien, pour la durée de vie, برشا حاجات c'est important معناها. Exactement. عندك زاد حاجه اخرى pour finir، قبيله شفنا le comportement خاطر قصت علينا كرهبه، donc حتى في ال freinage تحس اللي ال dosage نتاع ال frein اللي نتاع انسان يسوق باش معناها متوازن في السياقه ينجم يقدم. بالحق معناها هذا c'est un avantage يوريك اللي الكرهبه orientée بالحق famille، معناها كيا وجهتها حتى كانوا design moderne، حتى كان l'équipement كامل وكل شيء، اما زاد وجهوا الكرهبه باش تكون في les attentes نتاع عبد يسوق محترم. محترم، واحده واحده en famille، un bon père de famille كيما نقولوا احنا، فهمت؟ ويعاونوهم les quatre freins disques bien sûr على ال sécurité اكثر. Donc نكملوا نشوفوا شويه اخر حاجه مع la suspension، نشوفوها في الدورات كيفاش تعمل. توا on est à 35، باش نزيد شويه نطلعوا اكثر شويه نشوفوها شنو تعمل. Voilà، نشوفوها كيفاش. وهنا l'assistance تاع ال direction، من الاول كنت نمشي بشويه كانت la direction elle est très souple. اول ما انا اكسلريت وخرجت، en fait هنا عطاها l'information انه يكبس. Rigidifié شويه، بدات تكبس شويه. Donc elle est asservie à la vitesse. يعني الحاجه باهيه فيها اللي هي c'est important. Asservie à la vitesse، وتفيق بها في les comportements de dernière minute وقت اللي تعاود tu redresses direction. وهذا هو المطلوب في كرهبه tricorps، خاطر العباد يخافوا منهم على الحكايه اليوم ينجموا يبالونس ولا حتى un coup de volant يبدا هكا، تبدا haute vitesse ولا حاجه، un coup de volant ما يبداش معناها coup de volant تهرب بيك complètement، معناها تكبش، معناها تعرف وين باش تمشي بالضبط، يبدا يابس، ما يبداش coup de volant قوي اللي تنجم لا قدر الله déraper بيك الكرهبه ولا لا قدر الله elle fait des tonneaux، فهمت؟ Donc c'est important، c'est très bien. لا الحقيقه كان نحبوا نعطيوها note توا قداش نعطيوها؟ والله بالنسبه لل concurrentes نتاعها، فيهم على les concurrentes خاطر عندها سياز، سوزوكي سياز. سياز سيليزي. سيليزي. قول انت واحد. 301 بيجو. سامبول. سامبول، وعندها زاد في les japonaises عندها سيتي، عندها سيتي وعندها تويوتا ياريس سودان. ياريس سودان ما نجموش ندخلوا مع ال Grand i10. لا. لا لا، صغيرين عليهم. لا، ما ثم par exemple في les chinoises عندك ال MG GT. وعندك زاد ال Chery اكبر شويه. Arrizo 3 اكبر في الطول. اكبر l'Arrizo 3. اي se positionne هكاك. وعندها زاد المازدا 2. مازدا 2 صحيح. هذوما اللي بالحق des concurrentes نتاعها. اللي هو معناها نتصور se positionne في الفوق بالكل parmi الباهيين، فهمت، surtout en termes de finition. لا لا لا، نجمو نعمل مقارنه بيناتها هي وال Yaris Sedan par exemple، هنا on est خير. خير برشا هنا الحقيقه، sincèrement، معناها مع كل احتراماتنا لل Yaris Sedan وكل شيء وتويوتا، en termes de finition، finition، comportement routier، خير منها برشا. Oui، c'est vrai. Sinon الاخرين زاد بداو يتحسنوا، سوزوكي باهيه زاد، Ciaz بالحق باهيه، تحسنوا surtout. بال restylage جديد، voilà هذاك. صلحوا لها المشاكل اللي كانوا فيها. Les défauts وكل en termes de finition وكل شيء تحسنت برشا. فهمت. بعد sinon المازدا 2 خير منها، par contre المازدا سومها. Voilà. ما نشوفوا زاد معناها كان نمشيو لل prix نتاع المازدا 2 باش تلقى هذايا باش va évoluer في ال finition، في les options، في برشا حاجات. انا واحد من الناس نعطيها 8 et demi، 8 sur 10، d'accord. اما ال demi هذاك على حكايتك كيفاش كي تسيب ال frein à main يتنحى ال feu في الجور ولاد هذاك، وكي تحط ال frein à main معناها تجبد ال frein à main يطفى، كي تسيب معناها pour باش تقول لك معناها. باش تقول لك راهو انت باش تبدا ça y est، voilà. OK، مالا donc هكا يوفى l'essai نتاعنا، وان شاء الله نشوفوك في d'autres essais. À très bientôt. À très bientôt. الى اللقاء. الى اللقاء. Bye bye.